السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم في برنامج ابيتيك. معكم عبد الله الفقير، وان شاء الله اليوم غنهضروا على اتش دي فويس. اشنو هي الاتش دي فويس؟ شفنا ديرنييرمون بان واحد لوبيراتور لوكال جاب هاد لا تكنولوجي للمغرب، سكي تري امبورطون بالنسبه لنا. اش اللي جابت هاد لا تكنولوجي؟ هاد لا تكنولوجي سكون ابيل لو اتش دي فويس جابنا لا. واليوم قبل كنا كنسمعوا في الصوت في التليفون، فاش كيجي الصوت كيكون شويه كومبريسي، كيكونوا فيه دي بارازيت، كيكون فيه توجور كيديرونجي، سي با نيت، سي با كلير، سي ما كتسمعش مزيان دي فوا. بهاد لا اتش دي فويس ولات لا كاليتي دو سونور طلعت، زاد شويه ديال لا كاليتي، وليتي كتسمع الصوت مزيان، ولينا كنسمعوا الودينات ولاو كيرتاحوا. اتش دي فويس سي تو سامبلومون لا هوت ديفينيسيون في لا فوا، يعني في الصوت اللي كيجيك في التليفون سي لا هوت ديفينيسيون، سيتادير سي ان كوديك دو كومبريسيون اللي كان قبل qui compresse trop, d'abord là, il compresse moins, mais la qualité sonore est là. C'est-à-dire, c'est ce qu'on appelle le codec, le wideband adaptive multi-rate. C'est justement un seul codec, un codec qui essaie de faire cette compression. قبل كانت très compressé، ما كتسمع لي بارازيت، دابا ما بقيتيش غادي تسمع كلشي غيولي نت. هاد لا تكنولوجي il bénéficie من une fréquence طالعه، c'est-à-dire la courbe ديال لو سون ديالو كتكون طالعه. قبل كان عندنا اون موين ديال 300 هرتز حتى 3000 هرتز، دابا ولات عندنا من 50 هرتز حتى 7000 هرتز، يعني لا فريكونس ديال لو سون لا كورب ديال لو سون كتكون فيها بوكو دانفورماسيون. ولكن باش تخدم، حتى هي المهمه باش تخدم هاد لا كاليتي، كاينين ثلاثه الحوايج. خاص تكون لو ميم اوبيراتور، يعني لوبيراتور اللي عنده هاد ليكسكلوزيفيتي في هاد لا تكنولوجي هو السول اللي كتخدم عنده. خاص تكون لي دو تيليفون اللي كيهضروا يكونوا في لو ميم اوبيراتور، يكونوا في لو ميم ريزو 3 جي، وثالث حاجه يكون التليفون كومباتيبل. سيتادير ما كانش تليفون كومباتيبل ما غاديش تخدم هاد لا تكنولوجي. اشنو هما لي تليفون كومباتيبل؟ جو بونس كاين الاش تي سي، سامسونج، سوني، لو ايفون، جو بونس اوسي. ميم الناس اللي كيديروا لا كونفيرونس كول في التليفون هذا، كيكونوا 3 ولا 4 كيهضروا، كيكون كتجي ديستانك كل واحد اش كيقول اكزاكتومون، ما كيكونش داك التعب ولا كترتاح في الصوت، كيجيك الصوت كلين. هذا moi je pense si toutes les conditions sont réunies pour passer un appel téléphonique HD غادي تكون هاد لا تكنولوجي تري انتريسون. كنشكركم بزاف، كنتمنى الله انكم استفدتوا معنا في هذا البرنامج. كنشكركم والسلام عليكم ورحمه الله.